جوال ينطوي جديد يمكن يجي من هواوي، وايضا ترى الجالكسي نوت 10 يمكن يكون واحد من افضل الجوالات باداء الكاميرات، وسوني خربتها جابت لنا 8 كاميرات من الاخر بجوال جديد تم تسريبه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اخوكم فيصل السيف وحلقه جديده من اخبار التقنيه والعلوم. اول شيء بخبر النوت، نتكلم على في تسريبات تؤكد أن الكاميرات الجديدة اللي موجودة مع السامسونج جالكسي نوت 10 برو يمكن الكاميرات هذه تعطي أداء كويس من ناحية الذكاء الصناعي، من ناحية قدرات التصوير والإمكانيات الأكبر، ويمكن بالفعل الجوال يراهن على مسألة التصوير أكثر من أي شيء ثاني. بالتأكيد من التسريبات الأخيرة عرفنا أوريدي أنه نفس الشاشة كاملة الأبعاد بشكل أكبر من أول، وأيضا موجود عندكم الخارة الحبة الدائرية اللي موجودة فوق اللي تحتوي على الكاميرا. تقنية أنه الكاميرا تحت الشاشة سامسونج أكيد تقدر عليها، ولكن ما أظن أنه تسويقيا الحين الوقت المناسب لها، وهذا أمر تمر عليه كثير من الشركات، أنه يكون عندهم تقنيات، هذه التقنية يحاولوا يسوقوها بشكل كويس يمشي مع تطور التقنية ويمشي مع إطلاقاتهم وإصداراتهم للأجهزة، على أساس أنه كل جهاز يحاولوا يجيبوا له من 3 إلى 5 كي فيتشرز، نقول أساسيات موجودة في هذا الجهاز أو أمور هايلايتس كبيرة واضحة في الجهاز تبين لنا أن هذا الجهاز من أفضل الأجهزة وليش نشتريه. فأنتوا تخيلوا لو كل واحد من صناع الأجهزة حط كل التقنيات حقته اللي موجودة في جوال واحد، ساعتها الجوال اللي بعده وش يقدر يسوي فيه؟ الشركات الصينية أسلوبها هو اللي نزل كل تقنية عندنا، يلا نزلوا أجهزة ورا أجهزة ورا أجهزة، وهذا اللي أصلا أربك صناع التقنية من الكوريين من اليابانيين وأيضا ما ننسى التايوانيين، وأكيد شركة أبل الأمريكي. فالتشوق جدا كبير لمؤتمر سامسونج والنوت، المفروض حسب التسريبات أيضا يكون المؤتمر بشهر أغسطس، وتوفر الجهاز يمكن نهاية أغسطس بداية شهر سبتمبر. 3 أجهزة متوقع تصدر اللي هي الفولد، يتم الإعلان عنه بشكل كامل ورسمي إنه متى بينزل في الأسواق، للحين طلبي معلق. أيضا نتكلم على النوت 10 والنوت 10 برو، وبالتأكيد في جوال من فئة أخرى قاعد يلمح له بس ما في أي شيء يوضح لنا وش شكله وش التقنية، ما ندري للحين ولكن ننتظر ونشوف. وعلى فكرة النوت 10 برو حيكون أرخص من السامسونج فولد. الفولد أغلى جهاز نزل إلى الآن في السنوات الأخيرة من شركة سامسونج. هواوي قاعدة تخطط على جوال ينطوي ثاني، التصميم حقه مختلف عن الأول اللي هو الميت اكس، وأيضا التصميم رايق نوعا ما. الكاميرا الخلفية هي اللي أيضا حتستخدم مع الكاميرا أو مع تصويرات السيلفي، والانطواء نفسه يذكرنا بمين؟ يذكرنا بسامسونج بالتأكيد والسامسونج فولد. فهنا نتكلم على أكثر من شركة حاليا قاعدة تستثمر في الجوالات اللي تنطوي، ولكن ما شفنا في السوق أي جوال واقعي نقدر ناخذه ونشتريه ونقعد نقدم فيه تجارب كثيرة. على فكرة الميت اكس يمكن من أكثر الجوالات اللي تنطوي جابت مشاهدات عندنا. إيش رأيكم؟ أسوي لكم تجربة ثانية ان ديتيل، أخذ الجهاز وأطلع فيه وأحاول أسوي لكم تقنيات كثيرة، بالذات أيضا يمكن الجهاز يدعم ال 5G أو لا هو أصلا يدعم ال 5G الميت اكس. نسوي لكم تجارب 5G، لأنه لو رحت للخبر التالي، والاتصالات السعودية رسميا تدشن خدمة ال 5G، طلعوا الأسعار. أكيد خدمات ال 5G حاليا زي ما طلعت في الكويت كانت غالية، الحين طلعت عندنا في السعودية صارت غالية. تنوع وتوزيع الأبراج ما هو بضخم وكبير، ولكن هي تقنية جديدة مو الكل بيحتاجها، وأكيد القدرة التسويقية حقت الشركات في استغلال أمر ال 5G موجود. فأول ما تجينا تقنية جديدة زي ال 4G أول والحين 5G هيبدأوا يستخدموها كتسويق، وهذا من حق الشركات، وهي تظل تقنية حنقعد نسوي لها فوكس وحقعد أركز عليها وقعد نتكلم عليها، مخاطرها، أشياء، الفوائد، الحقائق من الحقائق والأشياء دي كلها وتجارب عليها عشان نوضح وش هذه التقنية. مو بالضرورة أنه كل الناس لازم يصير عندها 5G، هذا الأمر يبي له سنوات، وأكيد بإذن الله بيجي اليوم اللي تلاقوا عندنا كلنا شبكات 5G شغالة على جوالنا بإذن واحد. شركة أبل تحاول تدخل شاشات الأولد على أجهزتها، مو بس على الآيفونات، واضح أنه تقارير تؤكد أنه آيبادات وأيضا ماك بوكات قادمة يمكن تحصل على شاشات أولد. أي شيء مسألة سامسونج وأبل وتنافس الأولد والموردين حقات شاشة الأولد لا نفس شركة أبل، ولكن يظل إيجاد شاشات الأولد على أجهزة أكثر من أبل بتعطينا قدرات أجمل وأفضل من ناحية الألوان وأيضا الاستمتاع بالمشاهدة، فليش لا؟ وفوكس كون الشركة اللي تصنع نفس الأجهزة حقات أبل، المصنع الكبير اللي موجود في الصين، أحد الرؤساء التنفيذيين لفوكس كون قاعد يتكلم بشكل كامل ويقول أنا أنصح أبل أنها
تنتقل لدولة ثانية، أو تنقل فوكسكون المصنع هذا الكبير تنقل لدولة ثانية. في أكثر من زاوية للموضوع. اوريدي عارفين أنه صاير مشاكل سياسية واقتصادية بين الصين وبين الولايات المتحدة الأمريكية، وأمريكا أصلا بعض الشركات الأمريكية قاعدة تدرس نقل مصانعها إلى دول مختلفة. فأبل قاعدة تفكر بنقل أحد المصانع أو استحداث مصنع جديد للإنتاج في الهند، ولكن فوكسكون نفسها المصنع الحالي اللي موجود عندهم او المورد اللي موجود عندهم يصنع الاجهزه قاعد يقول لابل لا تروحوا الهند، انصحكم تروحوا تايوان، ولو رجعتوا تايوان حيكون عندكم قدرات افضل للانتاج. نفس الشخص على صورته اسمه ناسي الاسم الحين بصراحه. اوكي، هذا الشخص نفسه استقال من المنصب اللي موجود عليه حاليا في فوكسكون وبيرجع لتايوان. هو تايواني وبيرجع لتايوان على اساس انه يقدم نفسه كمرشح للرئاسه في تايوان. وبالتالي ايجاد مصنع ضخم لاحد الشركات الامريكيه زي مثلا فوكسكون حيكون شيء مرة كويس ككرت بطل في يده، يقول للتايوانيين جبنا لكم وظائف أكثر، وحقدر أجيب لكم فوكسكون وأجيب لكم شركات أمريكية وعالمية لتايوان لإيجاد وظائف أكثر والتقليل من البطالة. فالموضوع له أبعاد كثيرة. وعلى فكرة المسألة حقت هواوي وحقت أبل والحكومة الأمريكية نقدر نسولف عليها وأطلع لكم عنها معلومات تصدم الكثير، وموجودة هذه المعلومات إذا بحثت عنها، زي مين يملك أصلا شركة هواوي، هل هي المستثمرين، هل هو نفسه الرئيس التنفيذي، ولا مين بالضبط. فودكم محتوى زي هذا ولا لا؟ وكثير من الصناعات التقنية فيها لعبة سياسية مشتركة معها، ولكن احنا ما لنا دخل في السياسة، احنا لنا دخل في التقنية. وما يمنع انه بعض الابعاد اللي واضحة ونشوفها نصير بس نذكرها، واحنا بعدين نشوف القرار ايش راينا فيه. شركة جوجل في قرار غير متوقع قتلت التطوير على نفس اللوحي حق بيكسل حقهم. فهنا نعرف انهم ما يبغوا يتوجهوا لصناعة لوحيات اكثر، بل انهم يبغوا يركزوا على الجوالات. والتسريبات اللي اصلا طلعت على البيكسل 4، هذه التسريبات بدأت تلاقي قبول من الناس رغم الرفض الكبير اللي جاء على البداية. نعرف انه فيها 3 كاميرات خلفيه، واحده منها تي او اف تايم اوف فلايت اللي هو الحساس حق الابعاد مع الابعاد، وكاميرتين اساسيه. وقلنا في الحلقه الماضيه انه جوجل اذا حطت راسها في تطوير برمجيات تساند الكاميرا حتسويها، ونشوف الشيء الخرافي اللي سووه في البيكسل 2 والبيكسل 3 من ناحيه اداء الكاميرا الخلفيه. فما بالك لما يكون عندكم كاميرتين ورا وكاميرتين قدام على الجوال، هل تتوقعوا تطور كبير؟ اكيد نتوقع هذا الشيء. وواضح انه جوجل ما ودهم في التابلتات، ما لقوا ربح كبير، ما لهم او منافسه ضخمه ايضا في هذا المجال، فليش اصلا يركزوا على الموضوع. تسريب يبين لنا جوال جديد قادم من سوني يحوي 8 كاميرات سوني خربتها. الظاهر كل شيء في المستودع حطوه في هذه الكاميرا. نتكلم على 8 كاميرات، واحده منها تايم اوف فلايت اللي هي الحساس حق العمق مع العمق، وبعدين عندنا كاميرات ببكسلات التاليه ان شاء الله يا رب اجيبهم صح من اول مره: 8 12 16 و24 و40. صح؟ تأكد عندك. اوكي تأكد عندك. اوكي، وهذول الحين تكلمنا على 24 48، هذول الاثنين حيكون عندهم القدره على تغيير الابيتشر لفتحه العدسه، وايضا لو تكلمنا على الباقيين لا حيكونوا ثابتين. والمفروض انه مجموعه الكاميرات هذه وش تسوي لك؟ تعطيك صور زي اي جوال ثاني، ولكن اكيد التطوير والابعاد والقدرات الاضافيه اللي حتنحط مع الثمان كاميرات. انا قلت اخي خربت علي الخبر، خلينا نكمل. اوكي، قلت 8 12 16 24 و40. اوكي اسف، 20 يا جماعه 48، فاعتذر على الغلط. اوكي بس يعني معليش، واحد 8 كاميرات ما حتوقعها يا جماعه. فسوني هذا التسريب اذا تاكدوا نزلوا هذا الجوال، متوقع متى ينزل الجوال حسب الخط الزمني اللي تنزل فيه جوالات من شركه سوني وسلسله اكسبيريا. برلين في سبتمبر، هذا المؤتمر حق الايفا اللي يكون في برلين، يطلع فيه جوالات زي كذا. نكون هناك موجودين، وباذن الله نجيب لكم اخبار هذا الجوال اذا كان شيء واقعي وحقيقي وسوته. كم واحد فيكم قاعد يستخدم جوالات سوني؟ جد عندنا استفتاء، لا حد يشارك في الاستفتاء الا اللي عنده جوال سوني يستخدمه بشكل يومي وقاعد يشوفنا عليه. بس مجرد يعني كذا ودنا نعرف. سألتكم الحلقة الماضية ودكم نبدأ حلقاتنا في الجزء الأول بأخبار الجوالات والشركات وبعدين العلوم والتقنية، فكان أكثر الناس قالوا نعم، فوق 70% قالوا نعم نبغى يكون جوالات وشركات وبعدين علوم وتقنية. ومقدر كل واحد قال علوم وتقنية، شخصيا شغفي أن أبدأ الحلقات في العلوم والتقنية. فمعليش، حلقات بتلاقوها كذا، حلقات بتلاقوها كذا. هذا يمكن برفع الفيتو واقول انه بنسوي تنوع. ليش نسوي هذا التنوع؟ على اساس انه نجذب الناس اكثر لاخبار العلوم. زي مثلا الخبر عندنا حق الحبار. حبار تعرفوه، الحبار مخلوق صغير كذا يجي تلاقوه على صفرة الاكل ولكن اساسا يعيش في البحار. بالفعل سبحان الله، الحبار موطنه البحر، و7 سنوات وبعض العلماء قاعدين يطاردوا في البحر عشان يشوفوا الحبار العملاق، وقدروا
واخيرا ثواني بسيطه قدروا يلقطوها على كاميرا لحبار متوقع حجمه مو كذا من 3 إلى 4 متر. هذا الحبار العملاق تم اكتشافه ووضعوا الفيديو حطوه، بنحط لكم رابط هذا الفيديو، شفتوا اصلا لقطتين منه. فسبحان الخالق وما اوتيتم من العلم الا قليلا. فلما ابدا الحلقات بشيء اخبار العلوم والتقنيه، بالنسبه لي التفاؤل وعظمه اخبار العلوم والاشياء اللي قاعدين نكتشفها في الكوكب جدا جميله وتخليني اتحمس للاشياء الاخرى اللي هي اخبار جوالات وشركات، اشياء استهلاكيه ولكن بالتاكيد كثير مننا يرغب هذه الامور حقت الشركات والجوالات. فبالتالي الشيء اللي احنا ما نعرفه حق رب العالمين اللي ضبط لنا في هالكوكب وقاعدين نكتشفه، دائما يكون عندي الشغف اطرحه في الاول. فلحظه، بعد هذا الكلام لو سالتكم مره ثانيه وش رايكم، ابدا باخبار العلوم والتقنيه ولا ببدا اخبار الجوالات والشركات؟ مره ثانيه خلينا نشوف التصويت ونروح الخبر اللي بعده. خطوه مستغربه من شركه فيديكس انها ترجع احد الطرود لصاحبها وتقول لهم ما نقدر نرسلها لامريكا. ليش ما نقدر نرسلها لامريكا؟ لانها تحتوي على جوال هواوي. صحفي بريطاني يبغى يرسل جوال مستخدم عنده هواوي ظهر البي 30، يبغى يرسله لنفس الصحيفه في الولايات المتحده الامريكيه على اساس يسووا بعض التجارب على هذا الجوال. فيديكس نفسهم رجعوا هذا الجوال وحطوا عليها الملاحظة التالية انه لن نستطيع من ارسال هذا الجوال للحظر الحالي على هواوي والحكومة الصينية بين الحكومة الامريكية. فواضح ان الموضوع سياسي اقتصادي بحت، فانه عندنا حظر حاليا فما نقدر نودي هذا الجوال. لا حد كتب عليها تجسس ولا حد كتب عليها مخاوف ولا حد كتب عليها مرجعية قانون او اي حاجة زي كذا. بالفعل اتمنى انه الشيء اللي صار حاليا بين هواوي والولايات المتحدة الامريكية ينحل، لانه تبعاته جدا عملاقة على صناعة التقنية كاملة في العالم. تتفق معي او لا؟ ننتقل لاخبار في التقنية والعلوم والذكاء الصناعي. يبدا يستغل من سلسلة متاجر وولمارت في الولايات المتحدة الامريكية. ركبوا كاميرات تعتمد على التحليل والذكاء الصناعي على نقاط البيع، مخارج نقاط البيع في المتاجر حقتهم. تعرفوا نفس الريجستر التشيك اوت اللي انت تروح تدفع لاغراضك واشياء، تعرفوا انه في اجهزة تقدر انت تسوي تشيك اوت لحالك لاغراض، تقعد توزن الاغراض وتقعد تدفع لها تلقائيا بنفسك بدون ما تعتمد على احد نفس الموظفين في المتجر. وفي عندكم النوع الثاني من الخروج اللي هو انت تجي تحط بضاعتك على السير وتدفع وتمشي. فحطوا كاميرات فيها ذكاء صناعي، منها يبغوا يحللوا اطباع الناس اثناء الخروج من المتاجر، وش الاشياء يمكن التسويقيه اللي يقدروا يجذبوا لها الناس والمتسوقين اثناء خروجهم من المتجر، طرق الدفع، انواع الدفع، وبعض التحليلات من ناحيه الامن والامان للمتاجر اثناء نقاط الخروج من المتجر. الذكاء الصناعي قاعد يورينا شيء مجنون، وذكاء الآلة برضو قاعد يحير العلماء، لأنه ذكاء الآلة قاعد يبنى على معادلات، على أرقام، على بيانات، ولا يبنى على مشاعر وعواطف. وهذه المعضلة الضخمة من يوم ما بدأت التقنية تتطور من 20 سنة، التطور الجذري من 20 سنة إلى الحين، في أنه العواطف كيف نقدر نحطها في الأجهزة، وكيف نقدر نخلي الجهاز نفسه يقدر يقرر قرار يكون فيه مشاعر بدون ما نعتمد على الجهاز انه بياخذ قرار معدوم المشاعر. عندي لكم سؤال مستوحى من احد افلام الخيال العلمي. هذا السؤال يبين لكم الفرق بين التفكير عند البشر ومشاعر البشر اللي لها ربط في نفس القرار اللي بيتخذه من تفكيره، وايضا القرار اللي يؤخذ من الروبوتات اللي فيها ذكاء اصطناعي اللي ما فيها مشاعر، معدومة المشاعر. فعندكم الموقف التالي: غرفة الطوارئ جالها 6 اشخاص، 6 اشخاص، 5 منهم كل واحد عنده مشكلة في عضو في جسمه، وهذول الأعضاء نقدر نجيب لهم إياهم من شخص ثاني، إن أعضاء مختلفة. فهذا قلب، رئة، كلى على سبيل المثال، كبد، وأيضا عندكم قلب، 5 أعضاء. حلو. وعندكم الشخص السادس اللي دخل، هالأعضاء ال5 فيه كويسة وبرضه هو مريض وحالته خطيرة. وش تسوي؟ تعالج ال5 وتضحي بهذا، أو تعالج هذا وتضحي ب5. إذا عرفت أن الشخص السادس دكتور مخ وأعصاب، دكتور محترف مخ وأعصاب، وش تسوي؟ مين تنقذ ومين تضحي؟ أعطوني أجوبتكم، وفي الحلقة الجاية بنشوف إجاباتكم وش كانت وبنتناقش فيها بإذن واحد. نهاية الحلقة وكل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.